Salam alaikum. Donc, d'abord, l'univers plus, deuxième année collège, la leçon 7, les droites remarquables dans un triangle. Quand la première année, la bisectrice, la médiatrice et la hauteur. بقى لنا واحد غادي نزيدو ان شاء الله ملي نوصلوا عليه هذا اللوسون وكنبدا دائما بلي بريروكي. اذا صراحه لي بريروكي هنايا في هاد لي مانيو ديال لونيفير بلس كيهضروا على اهم حاجه سورتو هي اللي غنشوفوا دابا مثلا في لا بروميير كيسيون. دونك كاين كا هذاك اللي بالغوج هي لا هوتور. دونك الا شفتو تما كاين فيكم اللي غادي يختار لا دوزيام ريبونس صافي. الا خدينا هاد لو تريونغل هاد لو تريونغل اللي بهذا الشكل هذا، درنا هاد لو تريونغل هذا كي اللي كتقول لي بلا هوتور، حيت هنا عندنا سي ا بي وكاين لا دوزيام تريونغل وهذا هنا سي. دونك نفس الشيء سي ا بي. دونك اي واحد قلت لي لا هوتور ايسيو دو ا دو سي اللي دايز من سي غيرسمو لا هوتور هو الارتفاع. غيجي غيدير هنايا غيدير هكا، هذا هو لا هوتور. دونك لا دوزيام ريبونس سي جوست. ولكن كي غتقول لي هذا واش لا هوتور اللي دايرين تما وحتى اللي قلتي ليه دير لي لا هوتور هنا كيقول لك ما يمكنش سي ولا كيجيب سي خص ضروري يكون هنا. لا، راه لا هوتور il passe par le sommet et perpendiculaire. باش ندوز واحد لا droite passe par سي ويكون perpendiculaire هنا ما يمكنش. perpendiculaire à la droite AB. دونك اشنو غندير؟ راه خصني نطول بدا لا droite نطولو عاد كنجي ندير هذا هو لا هوتور. هذا هو لا بروميير هوتور اللي دايزه من سي اي بيربونديكولير ا ا بي. دونك غادي ندخلوها الراس. دونك عندنا لا بروميير ريبونس ولا دوزيام ريبونس. لا تخوازيام لا، علاش؟ حيت لا تخوازيام دايز من هنا خص ضروري يكون دايز من لو سومي. هذا هو لا هوتور وان شاء الله غنعاودو هادشي كامل عاوتاني اون ديتاي. La deuxième question, la bisectrice de l'angle X ou Y est tracée sur la figure. Donc on a trois figures seulement. Donc la figure de 30 degrés. Donc on a fait le triangle de l'angle. Il y a des chemins. Ou on a 20 degrés. Donc on a la bisectrice. La bisectrice elle partage l'angle en deux angles isométriques. يعني خص لك انت هنا 30 حتى 30 20 20 سينون ماشي لا بيسيكتريس. دونك لا دوزيام اونغل هو لو دوزيام اونغل هو اللي فيه لا بيسيكتريس. حيت لو دوزيام اونغل باش كنعرفو باش عرفنا هو لا بيسيكتريس ما عطاوناش لي ميزور دي زونغل، ولكن قالوا لنا بلي هنايا دايرين هكا هادي كتعني بلي هاد لي دو زونغل سون ايزوميتريك. وإلا كانوا هاد لي دو زونغل ايزوميتريك دونك هاد لا دومي دروات اي لا بيسيكتريس دو لونغل. غنمشي لا تروازيام كيسيون. عطاونا ان تريونغل، عطاونا دي زارك، هادوك الاقواس اللي تما. إذا نعاود ندير التريونغل. هذا لو تريونغل عطاونا دي زارك تما، قالوا لك اللي دايزين من لو ميليو. اذا بحال درنا هكا نوريكم كيفاش درنا ليهم هذوك لي دو زارك هادو. اذا شكون نرسمو هاد لي دو زارك اشنو كيمثلو؟ واش غنرسم دابا لا ميدياتريس ولا لا هوتور ولا لا بيسيكتريس؟ اذا اللي غيدوز من هادو هو لا ميدياتريس، هو اللي كنرسمو بهذا الشكل هذا. دونك هادشي كله مزيان غيعاوننا في الدرس. لا ديرنيير كيستيون
لو ميم تريونغل ولكن هاد المرة شوفوا شنو دايرين. ما دايرين شنو لي زونغل، إذا دايرين هنا قوس، هنا أخ، جينا لهنا درنا الأخ هنا وهنا الأخ. اشنو غنرسم دابا هنايا؟ واش لا ميدياتريس ولا لا هوتور ولا لا بيزيكتريس؟ ماشي لا ميدياتريس طبعا حيت هي ديك الطريقه الاولى، ماشي لا هوتور حيت لا هوتور كتحتاج لي كير الكوس باش نديرها هودي. اذا غنرسمو لا بيزيكتريس، هو اللي غيكون دايز من هنا وهنا، سي لا بيزيكتريس. دابا غنمشي لاباج 87 كنا في المانيول، وغنبداو اول حاجه من هاد لي دغوات ماركابل هو لا ميدياتريس. راه مهمين جدا في لي تريونغل وفي لا جيوميتري اون جينيرال. دونك لا ميدياتريس دان سيغمون. الا عندنا ان سيغمون دونك غادي نعاودو نذكرو بها. الا عندنا ان سيغمون اللي كنخدمو به بزاف هو لا ميدياتريس، حيت ماشي لا ميدياتريس ماشي غير نعرف نشكو، ماشي غير نعرف نرسمو صافي. انا غالبا غنرسمو بنفس الطريقه باش كنديروها. كناخد هنايا كنفتح عادي، كتفتح الكومبا كنديرو غير خصك تفوت النص باش يتلاقاو ليك هادو. دونك كندير واحد لاخ هنا، واحد هنا، كنجي نحط هنا. اذا كنسد دابا هذا. دونك هذا هو لا ميدياتريس، هو اللي دايز من هاد لي دو بوين. هذا هو لا ميدياتريس نسميوه دونك نسمينو دي، لا ميدياتريس دي سيغمون ا بي. لا ميدياتريس هو لا دغوات. الا جيتو تشوفو دابا هنا غتلقاو هنا اونغل دروا اي باس باغ لو ميليو دو سيغمون. اذا هنا كنستعمل دائما الكومباي لانه هو اسهل وكيعطيني داكشي ادق. سي ان بوين. عندنا تما دو بروبريتي الله يرضي عليكم اللي هما مهمين في لا ميدياتريس. لا ميدياتريس كما قلت لكم ماشي غير نعرفو راه il passe par le milieu et perpendiculaire، هادي سيتي اون ديفينيسيون غير باش نعرفو، ولكن كاينين دي بروبريتي. وهو سي ان بوين. الا خدينا واحد لو بوين ام في اي بلاصه هنا، ناخدها هنا ولا ناخدها هنا ولا فين ما خديتها، كتلقى ديما لا ميم ديستونس entre ce point et ce point. إلا مشيت عاوتاني لهنايا وعبرتي بين ام و بي غتلقاها لا ميم ديستونس اونتر ام اي ا، سي لا ميم ديستونس. دونك تما علاش قال لنا سي ان بوين ابارتين ا لا ميدياتريس دان سيغمون الوغ الي ايكويديستون ايغال ديستون، يبعد بنفس المسافه عن طرفي القطعه لي زيكستريميتي دو سيغمون ا بي. دونك اول حاجه يعني مثلا ملي كتقول لي ام، ملي كتقول هادشي اشنو خصك تعرف؟ ملي انت تسمع دي لا ميدياتريس وكتسمع بلي ام ابارتيان ا دي، اشنو خصك تستنتج انت؟ اوتوماتيكمون غادي نقول بلي دونك ام ا ايكال ام بي، ونمشيو غير بعيد ونقولو بلي لو تريونغل ام ا بي اي ايزوسيل حيت عنده دو كوتي دو ميم لونغور. اذا هكا كيبدا العقل ديالنا كيبدا يكون الباكاج باش ما كتشارجي. ولكن هادشي كله كما كنقول لكم دائما بلي زيكزارسيس. لي زيكزارسيس مع لي فيغ بلس راه عندهم دي زيكزارسيس كوريجي اكزارسيس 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 كيكون عندك الباكاج. هنا لا بروبريتي ريسيبروك. لا بروبريتي ريسيبروك هو ان مثلا عندنا واحد لو سيغمون ياك، غادي نعاود هادشي باش نوضح لكم اكثر. غناخد واحد لو سيغمون غنرسم ان سيغمون ا بي، وقالوا لي نبع سي ام سي ان بوين اي ايكويديستون دي زيكستريميتي، يعني يبعد بنفس المسافه عن او. مثلا قالوا لي هنا ام، قالوا لنا بلي ام ا ايكال ام. اشنو غنستنتجو هنايا؟ هاد ام هادي
كاينه في لا ميدياتريس ديال ا بي. واخا ما رسمتش لا ميدياتريس ولكن ملي ترسمو غتلقى ام كاينه في لا ميدياتريس. علاش؟ حيت ام ا ايكال ام بي. الا زدنا واحد لو بوين اخر ان وقال لنا بلي ان ا ايكال ان بي، يعني حتى هي كتبعد بلا ميم ديستانس عن ا و بي. دونك ان ابارتيان ا لا ميدياتريس. شكون هو هاد لا ميدياتريس هذا؟ هو ام ان. علاش زدت ان؟ باش نكون دو بوين، حيت دو بوين كيكفيوني باش نسمي لا دروات. اذا لا ميدياتريس هو ام ان. هكا كنخدمو. اذا جوج حوايج تاخدو من لا ميدياتريس. الا كانت ابارتيان ا لا ميدياتريس الى ايكال ديستانس، الى ايكويديستانس ديز اكستريميتي. الا كان ما عندناش لا ميدياتريس ولكن نديرو بلي ام ا ايكال ام بي، دونك ام ابارتيان ا لا ميدياتريس دو ا بي. هادشي اللي خصكم تعرفو من لا ميدياتريس. عاد نمشيو لي ميدياتريس دان تريونغل اي لو سيركل سيركونسكري. اذا غناخدو ان تريونغل، غنرسمو واحد لو تريونغل باش غير تعرفو كيفاش ديرو لي ميدياتريس. ناخدو ان تريونغل كيلكونك، ماشي ضروري يكون ايزوسيل. ان تريونغل ا بي سي. هنا عاوتاني في الاخر نقول لكم شنو اللي مهم نعرفو هنا. ها حنا رسمنا لي ميدياتريس. غندير لا نبدا ببي سي، دونك غنرسمو ديال بي سي وديال ا بي وديال ا سي. نبدا ببي سي لا ميم مانيير. كندير عاوتاني واحد لاغ هنا، كنجي ندير هنا واحد لاغ، كنمشي نرسم لا ميدياتريس. دونك لا بروميير ميدياتريس هو هذا. كنمشي ندير لا دوزيام ميدياتريس ديال لو سيغمون ا بي. اذا غندير عاوتاني قوس هنا وهنا قوس، نجي نحط هنا وندير هنا قوس وهنا قوس. نمشي عاوتاني نرسم لا دوزيام ميدياتريس اللي دايز من هادي وهادي. هكا هو. وغنمشي نرسم لا ديرنيير ميدياتريس اللي هو لو ميدياتريس دو سيغمون ا سي. كندير عاوتاني هنا واحد القوس هنا، واحد هنا، واحد هنا، وواحد هنا. والعقل ديالي ديما خصو يرد البال على الاقواس، لان ملي كيكثروا الاقواس يقدر يتخلطوا لك. هنايا هذا هو لا تخوازيام ميدياتريس. دونك اول حاجه كنشوفوها بلي لي ميدياتريس سون كونكورونت، يعني كيتلاقاو في ان سول بوين. هاد لو بوين هذا هو لو سونتر ديال لو سيركل سيركونسكري محيطه بالمثلث. اذا الى عبرنا مثلا هنا ا بي ا ومشيت دورت لو سيركل، غتلقاو هنا ملي ما كيكونش الباب كارو مزيان خصنا نردو ليه الباب. اذا هاد لو سيركل يحيط بالمثلث. كاين سي و او بي كلهم ابارتيان او سيركل، كدورهم لو سيركل، كنسميوه لو سيركل سيركونسكري او تريونغل ا بي سي. ماشي هذا هو المشكل. بزاف ديال لي زيلاف كتقول لي رسم لي الميدياتريس كيرسمهم، كتقول لي دير لو سيركل سيركونسكري كيديرو. ولكن واش بزاف منا قاد انه تجي تقول لي رسم لي لو سيركل سيركونسكري بلا ما تقول لي لي ميدياتريس؟ دابا هذا هو المشكل اللي كيوقع. لي زيلاف كتقول لي دير لي لي ميدياتريس كيديرهم، كتقول لي دير لو سيركل سيركونسكري كيديرو. ولكن الا جيت ديريكت نطرح لا كيسيون كونستروير لو سيركل سيركونسكري او تريونغل ا بي سي كنحبسو. شنو هو لو سيركل سيركونسكري؟ ملي كيتلاقاوش لي اوتور واش لي ميدياتريس هنا كنتلفو. اذا اهم حاجه في هذا الدرس اننا نعرفوا اشنو هو لو سيركل سيركونسكري، حيت كاينين حوايج اخرين جايين. اذا لو سيركل سيركونسكري هو لو بوين دانترسي لو سونتر، هذا لو سونتر ديال لو سيركل سيركونسكري اي لو بوين دانترسيكسيون دي ميدياتريس.
ومن هنا لقدام، يعني حتى الا بغيتي ترسمو كدير غير دو ميدياتريس كافي، غير جوج. هذاك لو بوان فاش كيتلاقاو ليا راه هو لو سونتر ديال لو سيركل. وكاينه واحد لا غومارك تري امبورطون هنا في لاباج 87، هو عندنا واحد لو تريونغل اخر من غير هذا، ولو سونتر ديال لو سيركل حيت دابا لي زيلاف كيولفوا لو سونتر كيجي غير داخل. الا شفتو داك لا فيغور ديك لو دوزيام تريونغل راه لو سونتر ديال لو سيركل جا على برا. اذا لو تريونغل كان هو هذا، ولو سونتر ديال لو سيركل جا هنا. سي نورمال. علاش؟ انت غير دير لا ميدياتريس كوم الفو، يعني بالطريقه الصحيحه، راه يكونوا يتلاقاو لك برا ويتلاقاو داخل، راه بحال غيعطيوك لو سيركل سيركونسكري او تريونغل. هذه لا غومارك مهمه، لان ملي كندوي بزاف على شي حاجه حيت كتلاقى مع اخطاء دي زيغور، كيكونوا دي زيغور. داكشي علاش دويت كندوي بزاف على شي حاجه وكنبقى شاد فيها. دابا مع لا دوزيام دغوات غوماركابل اللي هما لا هوتور، لي هوتور دان تريونغل. لي هوتور دان تريونغل اذا تا هما 3 هوتور. غنعرفو بعدا كيفاش كنرسمو لا بروميير هوتور. اذا غناخدو ان تريونغل كيلكونك، إذا هذا لو تريونغل A B C. دونك لا هوتور اسو كنسميوه اسو دو A، يعني هو اللي دايز منها. دابا شنو غنحتاج ليكير اي اون كرايون. دونك لا هوتور خصو ضروري يكون دايز من لو سومي ويكون بيربونديكولير. هاد لي دو كونديسيون يعني يكون دايز من A ونرد البال لهنا، ماشي غير نجيو نرسمو. خاصني نكون اونغل دغوا وفي نفس الوقت يكون دايز منها هاك. هذا هو لا بروميير هوتور. Donc si la droite, donc avec la définition, qui passe par le sommet est perpendiculaire au côté opposé. La première propriété là, les hauteurs. نرسمهم بثلاثة ونشوفوا اشنو كيوقع. إذا غنزيد ندير هاد لا hauteur إذا qui passe par B ويكون perpendiculaire. إذا كنرد البال لهنا تكون اونغل دغوا ونرد البال واش دايز من B. إذا هذا هو la deuxième hauteur. Et la troisième hauteur qui est issue de C, qui passe par C, au point perpendiculaire. Donc voilà. On peut dire un angle droit. Et les cheveux et les trois hauteurs sont concurrentes, qui est un seul point H اللي كنسميوه l'orthocentre. إذا مركز تقلبي العربية. دونك l'orthocentre. هنا كاينه واحد لا غومارك عاوتاني مع لا بروبريتي. إذا يقدر يكون هذا هو l'orthocentre، يقدر يكون لداخل، يقدر يكون إلا خدينا ان اوتر تريونغل. شوفوا دابا شنو وقع تما. إلا خدينا لو تريونغل بهذا الشكل هذا، هاد لو تريونغل دابا مثلا هذا خديت هاد لو تريونغل، لو تريونغل مثلا غادي ندير ليه لي هوتور ديالو، ندير ليه لي هوتور ديالو. غنبدا بهاد لا هوتور كي باس بار هاد لو سومي. ها هو لا هوتور راه سيت اون دغوات، نقدر نطولو هاكا مثلا ماشي مشكل. المهم يكون دايز من لو سومي اي بيربونديكولار. دابا المشكل الا بغيت لا هوتور كي باس بار هاد لو سومي هذا واش غيكون بيربونديكولار؟ هنا لا، حيت ميمكنش. واخا دير اللي بغيتي انت باش الا بغيتي يكون اونغل دغوا ويكون دايز من هنا، راه يعني خصنا نطولو هذا، نطولو هاد لا دغوات باش نقدروا نلقاو لا هوتور كي باس. حيت خصو يكون انا لا ديفينيسيون خصني نطبقها كوم الفو. دوز من لو سومي، ها هي
وتكون بيربونديكولار. هذا هو لا دوزيام اوتور. غادي نطولو اذا فين كيتلاقاو هاد لي اوتور. حتى الا رسمنا هذا حيت لا تخوازيام عاوتاني لو تخوازيام فين غادي يكون، خاصني نطول عاوتاني هنا، نطول هاد لا دغوات باش نقدر نرسم لا اوتور. ها هو دونك فين كيتلاقاو ليا لي اوتور هنا، هادي هي اش، هادي هي لورتو سونتر. اذا اشنو بغاو يوصلوا لكم هنا؟ بلي لورتو سونتر يقدر يجي لداخل، يقدر يجي على براشو. دابا فين جا لورتو سونتر ماركا استقلال مثلث الاصلي. مثلث الاصلي ها هو هذا. شوف لورتو سونتر ديالو فين كاين. اذا هادو كلهم امور مهمه باش ما نبقاوش مشوشين في ديزيكزارسيس. حيت كاينين دي زيلاب اللي كيرسموا كيجيو ليه هنا كيقول عندي خطا، ما يمكنش، كيبقى يخربق وكيعاود وكيغلط. دونك راه فين ما جا خاصك غير تطبق لا ديفينيسيون كيما هي. كاين واحد الحاجه مهمه تما على لاغ دان تريونغل، مساحه المثلث. غتقول لي كلنا عارفينها وقريناها في البريمير وقريناها في بروميير اني، وهذا غنقراوها عاوتاني في دوزيام اني. ولكن الاهم تما اللي داروا في المانيوال هو ان الا عندنا ان تريونغل، هذا لو تريونغل مثلا ا بي سي، كاينين دي زيلاف اللي الا قلتي لي عطيني لاغ ديال ا بي سي، لاغ ديال ا بي سي كنديرو او ولا كنديرو اس، كيقول لك يقال بي سي فوا لا هوتور اش سور 2. ولكن الا شفتو تما مع لا فيغور تما نسمي هادي هذا نسميوه اش، هاد لا ديستونس هادي. الا قلتي ليه مثلا واش كاين شي طريقه اخرى من غير هادي، غايقول لك لا، لا باز هي هادي، هادي هي لا باز. ولكن لا، راه عندنا 3 ميثود نقدر نختار انا اس سي هي لا باز. نقدر نقول بلي لا كلير هو اس سي فوا شكون هو لا هوتور ديال اللي هو عمودي على اس سي، ها هو هذا، بحال قلبت المثلث. هذه نسميها مثلا كا باش ما تخلطش ليها مع اش، هذه ماشي بحال مسميناها تما كا سور 2. كاين واحد ليليف اخر اللي غادي يعتبر ا بي هي لا باز ولا هوتور ديالها هي، حيت عندنا 3 هوتور يعني 3 باز غادي يكون عندنا. غادي يدير ا بي فوا ال مثلا سور 2. اذا سمينا هذه ال هذه اش، هذه التسميه. اما ليكزارسيس هو اللي كيحكم. فمثلا في ليكزارسيس الا قالوا لك اس فيها 4 سنتيمتر وقالوا لك بلي هاد لا ديستونس بي سي بي او مثلا، ولا نسميوها اش ولا يسموها اليوم، او قالوا لك فيها 3 سنتيمتر وبغيتي انت تحسب لاغ ودرتي بي سي فوا ا فوا اش، ما غتلقاهاش، حيت لي دوني اللي عطاك غادي ندير ا سي فوا بي او سور 2، عندي 4 فوا 3 سور 2 وكنحسب لاغ ديال لو تريونغل. هذه امور كلها مهمه جدا.